شويه نتبحروا، وقلنا نشاركوا معكم هذا الفيديو هذا. علاش لا؟ نتمنىوه يعجبكم ان شاء الله. غادي نوريكم المناظر كامله كما كتشوفوا. غنوريكم المناظر هنايا في هذه البلايه هذه واعره مطرنكله، ما كيكونش فيها السترانخيرو بزاف، اكثريه فيها الوطيلات وسميتو هنايا. كيتكراو فيها الديور والوطيلات، فيها كيجيو لها صراحه ما كيجيوش لها بعدا كاين سترانخيرو بزاف، ما كيجيش بلاصه هانيه. هنا غنوريكم جينا نتغداو هنايا ان شاء الله، جبنا معنا الغداء كل شيء. صراحه الحال سخون انتم كما كتشوفوا. نوريكم المناظر هذه. حنا يلاه غاديين عند البحر دابا. باركين الهيه، باركين زوين، كل شيء مطرنكله، ما كتسمعش شي حاجه، ما تسمع لا صداع لا حتى شي حاجه، لا بنادم بزاف لا حتى شي حاجه. صراحه كامله هذه مشات كامله طبيعه كامله، هذه جرده كامله. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، عفوا نمثل في الطريق ورينا مالهم الطريق، وما غادي يحطوا لي حتى سمعوا. نمشيو لواحد البلاصه زوينه غادي يبقاو معنا غنوريوك الدنيا. تابعونا وجدارات هنايا طويله بزاف ومناظر خلابه صراحه، مناظر صراحه خلابه هنايا. الطيلات كما كتشوفوا ها انتم، هي الطيلات. حنا غادي ان شاء الله تابعوا معنا الفيديو من الاول للاخر وغادي تشوفوا كل شيء. هاد البنيه هي تراثيه هنايا، بالنسبه لي بحال ديال المغرب، بحال كنقولوا داكشي اللي كيبنيوه القدامى، الناس القدماء هنايا. هادي عندهم بحال هنايا بحال خزين هنايا، فيها هي كما كتشوفوا. ها هي هادي كتطل دابا على البحر. هانتوما تبارك الله الطريق كلشي داكشي منظم زوين كما كتشوفوا. هانتوما هي هاد ديك البلاصه اللي قلت لكم هي هادي. ها هي كما كتشوفوا بقاو معنا مشاهدينا الكرام. ما تنساوناش ان شاء الله بالدعم ديالكم، تدعمونا ان شاء الله، وتوركوا على الجرس يوصلكم ديما الجديد الزريق الشاوي. كنتمناكم تدعمونا ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم هذا الشيء هذا. كما كتشوفوا هذه هي البلايصه اللي زوينه كترتاح فيها، كيكون فيها سترانخيرو قليل هنايا، ما كيكونش هذا كتكون زوينه هنايا الطبيعه. كتشوفوا البلايصه هذه عاليه على البحر فوق فيها النهار. صراحة الطبيعة هنايا الخلابة البلاصة هادي أنا كنجي ليها ديما، كرتاح فيها على بلايص أخرين، بلايص أخرين كاينين بلايص نفس هادي، ولكن هادي كتعجبني أنا ملي تجي ترتاح فيها وما كيكونوش كتجي معاك كدا كلشي هنايا. كاينة هاد الدراسة هادي هادي هي الدراسة ديال البحر ديالنا، كتجي كتغدى كما قلت صحابك الأصدقاء ديالك عائلة ولا شي حاجة، كتجيو هنا كتغداو كتصايحوا مراكلين، ما كاينش مشكل هنايا. الطبيعه ان شاء الله هذا الشيء خلاب، شيء زوين كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام. تابعونا ان شاء الله، نوريكم الطريق حتى هي طريق خلابه ان شاء الله في الربيع وداك الشيء، المسائل الجبال كل شيء طبيعه كل شيء، نوريكم كل شيء ان شاء الله. بقاو معنا غادي ان شاء الله نتبحروا ان شاء الله ونديروا معكم ثاني. بقاو معنا مشاهدينا الكرام. الشمس عامية هذه حرارة الشمس كاينة شوية تاع الشمس.
المتتبعين اليوم. الله يحفظكم، الله ينجيكم، الله يكبركم، الله يعطيكم ويخليكم. امين يا رب العالمين. اللهم صل على رسول الله عليه الصلاه والسلام. كاع اللي ساهموا معنا وكاع اللي عاونونا وكاع اللي دعمونا كنشكرهم من هذا الفيديو هذا، وبغينا نشاركوا معكم هذا الفيديو هذا، نشاركوا معكم من البطايا ان شاء الله، ونتمناو يعجبكم ونتمناو تدعمونا ان شاء الله، ونتمناوكم تبارطاجيو معنا هذا الفيديو وصل بعد بالنسبه لداخل الوطن وخارج الوطن كاع الناس كاملين كنشكرهم. كنتمنى لهم الشكر كاع اللي دعمونا واللي ما دعمونا، كنتمناو تما يدعمونا ان شاء الله. ومشاهدينا الكرام كنشكروكم وحاولوا تتبعونا في